Imagine كوبا كيما هادي راح تطير من راسك، كيفاش راح تحس؟ ما درتش kératine، jamais درت كيراتين. هذه كيراتين جديدة forte، بصح مليحة مليحة. oui، دير الماسك تاعك. les lunettes، شوف تقدر ديرهم les lunettes. اليوم رايحين نطيحوا le mannequin ديالنا صبري، واسمح لنا بركة سي صبري، malgré راك مريض بصح الزبير حلف باش يطيحك في الفخا تاع ال caméra cachée. ما ماشي عندك شوية la chute، يطيح لك شوية. شوية ماشي حاجة. ايه parce que شوية راني نشوف فيه parce que. يا الزبير والله ما حق عليك، السيد مسكين حاب ينسي روحه ويسقم شعره، وانت يا راك رايح تزيد عليه. Produit جديد هذا جابوه لي. Oui، قلت له ندير spécial. Spécial تاع des amis، قلت شعرك بزاف شباب يا صبري، والزبير يموت ويدير المشاكل. ويا درا كيفاش راح تخلص. انا من جهتي راح تخلص. تنحيها c'est jamais امك ريح. الحمد لله jamais درت حاجة في شعرك. ماك تشرب دواء ولا؟ Parce que ينسل شوية شوية. او ينسل، او ينسل. اصبر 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 زبير حبس. وشنو هذا؟ شعرك او ينسل. كيفاش شعري ينسل؟ دوكا كي درت ال produit طاح، واش راك دير زبير؟ ها هو لازم تشلل شوية. هو زبير الله يهديك، غسلي غسلي تشوف شعرك غسلي. Eh oui، شعرك راهو ينسل، هادي sûr la kératine فاسدة. بصح ماشي problème تاعي خو. يا خو problème ديالك، ال produit ديالك ماشي تاعي زبير، واش راك دير؟ بصح بالك انت راك تشرب كاش دواء ولا؟ علاش نشرب كاش دواء؟ انت حبيت تشربني دواء دوكا بالسيف ولا كيفاش؟ غمض عينك غمض، دار يطيح لك هكا تشوف شو يطيح. شنو كي دوك تخلقوا شعري؟ والله خرجت ماني الدواء حتى خلقوا دوكا شعري، jamais شعر طاح لي في حالي. Problème ماشي تاعي. زبير درتها وقلت لي ماشي problème تاعي، ربي يسهل عليك زبير. راك تشوف، استنى تشوف نمسح لك شوية. شنو هذا زبير؟ ريح ريح. ما جيتش عندك انا وسمو. ما عندي والو زبير، شعري كاع طاح. واش فيك الله يهديك؟ نحي لي طابليه خليني نروح معليش. ريح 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 دقيقة. نحي لي طابليه خليني نروح الله يحفظك يا رب. ريح عباك بلي خسرتني في ال produit. ال produit؟ ايه ريح parce que في شعري جاي تقول لي خسرتك produit الله يهديك على بالك. صح صح، ال produit انت حبيت تغسله هو ما والمكش، ماشي problème تاعي. كيفاش ما والمنيش؟ تسيي فيا وجاي تقول لي ما والمنيش، تجيب لي produit تجي تسيي فيا وجاي تقول لي ما والمنيش. الله يهديك زبير ربي يا. ريح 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 خو. غا شتو يا خو خلينا نروح. تموت وتهبل les victimes ديالك يا الزبير، والله ما حق عليك، وتزيد تقول خسرت لي ال produit، هادي قاتلهم الرقدو. كوخ شنو يا تسقسيك معليش، عباك بلي فرقت لي كاع شعري، واش نديرو دوكا؟ ما نقدرش، ما تحبش ندير لك une coupe courte ولا؟ كيفاش ندير لك coupe courte؟ شما نقصهولك شوية. ما تنقص لي شعري دوك ترد لي شعري الله يسهل عليك، ما تنقص لي شعري. يا خو problème من شعرك. كيفاش problème من شعري؟ عباك يا زبير لعبتي على ال moral. زبير رد لي شعري خو. ريح خو ريح دقيقة، دوك نجيب لك فيتامين ونجي. هاي زبير ارتيفيلي يا اخي، ارتيفيلي زبير الله يحفظك ارتيفيلي. دقيقة برك ريح ريح دقيقة. ارتيفيلي شريك ارتيفيلي ارتيفيلي زبير. ريح دقيقة برك خو. غمض عينك على ال produit، دير سربيته في وجهك on sait jamais. فرحتو كاع بارك الله فيك يا رب. بصح مانيش راح نسمح لك، والله ما راح نسمح لك يا الزبير. يا خو واش نقول لك، عباك problème من شعرك يا خو. زبير شنو هذا؟ ريح نقول لك حاجة. شوف ما تقول لي والو، تقول لي والو فسد لي شعري. زبير pourtant على بالك بلي نسحق شعري، والله غير pourtant على بالك درتها لي بالعاني. L'essentiel. شعرك bien، ما تقلقش روحك، فهمت؟ احنا نحبوك، احنا نحبوك. يعطيك الصحة يا الزبير، un grand acteur، ديما طيح les victimes ديالك في ال caméra cachée ومعانا واحد ما يسلك. مانيش caméra cachée زبير. اه oui، قلت لي ما تقدرش دير لي caméra cachée، eh ben درت لك caméra cachée. وحكمت فيا خويا. رمضانكم كل عام وانتم بخير، ونحيي الزبير. درتها بك ها. ودارها بيا يا خويا، pourtant هربت لك وحكمت لي يا خويا. Bien sûr. بارك الله فيكم. وقناة النهار قول لهم صحة رمضانكم. وقناة النهار صحة رمضانكم.